هذا العسل اللي جدا انصح به اهل السكري ياخذوه. افحص السكري مالتك واكل معلقة عسل مثل هاي، وارجع بعدها شوية افحص السكري مالتك، حتلاقيه مثل ما هو. ليش؟ لانه هذا عسل السدر الاصلي. يعني باعوا لي التغليف، الكيس المرتب، العلبة المرتبة، حتى اذا دا تاخذ هدية تتباهى بيه، المعلقة اللي تيجي ويا العسل، كل شي جميل بهذا العسل. باعوا لي الجمال مالته، باعوا لي التغليف. Manuka honey، عسل السدر الأصلي. نفتحه، العسل اليمني. الطعم، ال thickness، عسل 100% طبيعي. عسل السدر اللي هو يقطفوه كل 3 سنوات، يعني مو كل سنة يطلع، مو كل سنة يتوفر ويقدرون ياخذوه. على مود هيك العسل هذا مو رخيص، سعر العلبة مالته 125 دولار. ليش؟ لأنه أصلي. العلبة هاي تقعد وياكم شهر، شهر ونص، شهرين، حتى تقعد وياكم. إذا شخص واحد يتناولها تقعد شهرين، لأنك أنت محتاج تاكل معلقة واحدة يوميا. العسل هذا يحتوي على معادن مثل البوتاسيوم، المغنيسيوم، يحتوي على vitamins B6، zinc، vitamin C، مضاد للأكسدة. العسل هذا ضروري جدا لأهل السكري، لأنهم ما يقدرون يتناولون أي سكر، فممكن يحطوه ويا الشاي، ممكن يحطوه ويا القهوة، لأنه عسل طبيعي يقاتل الخلايا السرطانية، فيحتاجوها مرضى ال cancer، الله يشفيهم يا ربي. مفيد للرجال، أحسن ما تاخذ أدوية وكيماويات على جسمك، أخذ هذا العسل، مفيد جدا لكم. العسل هذا هواية يعالج أمراض، مو بس للرجال، مو بس الأمراض السرطان أو السكري أو الكلى أو الكبد. العسل علاج طبيعي لكل الأمراض. العسل ينطي طاقة فظيعة، حتى قبل التمرين، بعد التمرين ينطينا طاقة العسل، لأنه طبيعي ومعروف. عسل السدر من زمان، عسل السدر اليمني كلش قوي. الطب العرب شنو كانوا يستعملون؟ كانوا يستعملون الورود، كانوا يستعملون العسل، كانوا يستعملون كل شيء طبيعي، على مود هيك عمرهم كان يطول، صحتهم كانت قوية. هسه احنا كل شيء نعتمد بيه على الكيماويات، نعتمد بيه على الأدوية، نعتمد بيه على الدكاترة، يعني مع احترامنا للدكاترة، ولكن العسل من أحسن العلاجات اللي انوجدت بالعالم، سبحان الله، لأنها من صنع الله. كل شيء من صنع الله زين للجسم. كلش أنصحكم بهذا العسل. طبعا اليوم فتحته، هاي خلال حوالي أنا صار لي أتعامل ويا هاي الشركة 4 أشهر، صرت جايبة 4 علب، لأنه نستعمله أني وزوجي وابني، معلقة واحدة فقط. يعني أني قالت لهم بالبيت ما حد ياكل أكثر من معلقة، لأنه إحنا نريد بيه فائدة للجسم، إحنا ما ناكله كشي حلو بس نريد نحلي بيه، لا، فائدة للجسم وعلاج. إذا عندكم حساسية بصدركم، إذا عندكم قحة قوية ما تروح من عندكم، عسل بيكم وما بيكم، هذا العسل عسل مكة كلش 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 مفيد. راح احط لكم ال link اسفل الفيديو بحال تريدون تأردروه من التيك توك.